ستارت اب عملنا لوفي دو فون دونك ولينا عندنا بليزيور كليون اللي هما جينيرالمون دي اجونس دو كوميونيكاسيون ديجيتال دونك البرودوي يعني سوليسيون ما الانسان مش يستعملها يعني اون بروميي طون اللي هو سي ام كوميونيتي مانجر يعني مش يكون صديق ولا انتيم على الاخر مش يحل لي باج نتاعو اللي قاعد يجري فيهم نتاع الكليونات نتاعو باش نلقاها على الداشبورد نتاعو باش نلقى لي زانديكاتور كلي الكل دو بيرفورمانس اي اكتيفيتي تصارت على الباج باش نلقاها على كي بي ايز اي سورتو انه يولي نجم يهبط الرابور دون مانيير انستونتاني دون مانيير انستونتاني اي سي ان رابور بيرسوناليزي دونك نجمو نشوفوا فيه يعني شوف لي سيسيون الكل لي سيسيون ولي زاكتيفيتي اللي صاروا على الباج الكل ونجم يزيد عليهم كومونتير بان سول بوتون يهبط بي دي اف ولا بي بي تي ويبعثوا ديريكتومون للسوشيال ميديا مانجر والا للكليون فينال ديريكتومون دونك هذيا ربحت برشا سي ام ربحته وقت اي سورتو ربحته جهد انه باش يشوف لي مايور بوست سورتو شنو لي بوست اللي عملوا ديزانتيراكسيون كبار برشا يخرجهم بعد الاكسل من الاكسل اللي يعاود ينظمهم في بي بي تي البي بي تي يعاود يزينوا وكذا اكسترا دونك باش تاخذ له يعني حاجه برشا وقت اي سورتو برشا تعب دونك تمشي سي ام تقول له باش تعمل لي ان رابور يترجع يوخر لك دونك كي بي ايز ولات سي لا سوليسيون ميز ابار سا طورت الفيديو نتاع كي بي ايز ولات عملنا فيها البنش ماركينغ اي ماتنون سي نوتر فيرتي البنش ماركينغ في كي بي ايز اللي هو اليوم عندك اون في كونكورونسيال انفورماسيونيل اي كونكورونسيال دونك اون في استراتيجيك تشوف اليوم عندك ان كليون دخل الباج نتاعو تعرف الكليون نتاعو بوزيسيون نتاع الباج نتاعو تنجم تعمل بها ان recul de 2 ans en arrière تشوف لي زانديكاتور الكل دو بيرفورمانس حتى العامين التالي باش تعرف الكليون نتاعك شنو عمل في كومباني مثلا صارت في رمضان عام ناول ولا ولد عام ناول اي سورتو تنجم تهبط له البنش مارك نتاعو لو بنش مارك سي كو لي كومبيتيتور نتاعو الكل يهبطوا سو فورم دان تابلو يعرف الكلاسمون نتاعو وين يعرف لي بوان فور نتاعو وين اي لي بوان دو فيبليس نتاعو وين سو بنش مارك لا موجود عندنا الداتا بري تابلي نتاع كي بي ايز عندنا لي دومين الكل موجودين في تونس في بون لي بيي تنحكيو على لي بيي من بعد دونك لي دومين الكل موجودين فما سكون ابل ان بنش مارك بري ايتابلي والا بيرسوناليزي اللي هو السي ام ينجم يخلق البنش مارك نتاعو وحده دونك لو تروازيام فولي دو كي بي ايز دونك حكينا على الريبورتينغ حكينا على البنش ماركينغ اي لو رابور ناسيونال اليوم زاد ولات عندنا في كي بي ايز اللي هي سكون ابل لو رابور ناسيونال اللي هو مانثلي ريبورت الرابور ناسيونال هذا ينجم نشوفوا به لي مارك الكل في تونس تو دومين كونفوندو l'université على لي زوبيتو على يعني لي دومين الكل مع بعضهم ونشوفوا لي مايور توب 20 توب 20 نتاع لي مارك يقول قايل علاش انا اليوم كسام باش نشوف لي توب 20 اليوم باش تعرف التوندونس نتاعي في تونس شنو هي لي مارك اي سورتو شنو هي لي سيكتور اللي قاعدين يطلعوا اي يعني باش تكون عندي نبيع على لي باج فيسبوك الكل نتاع تونس الحاجه هذه ما نجمش يقول قايل باش نقارن مثلا باج نتاع ان اوبيراتور تليفونيك افيك اون باج نتاع ام اس بي في تونس المقارنه لا تجوز دونك لنا ولينا نقسموا فيهم باغ سيغمون يعني باش نشوفوا لي باج ما بين 0 و 10000 فان بعد ما بين 10000 فان ل 50000 فان 50000 فان 100000 فان باغ سيغمون باش نجموا نقارنوا لي باج اللي عندهم نفس ابوبري النومبر نتاع لي فان نتاعهم سو رابور ناسيونال اللي هو المانثلي ريبورت يعمل كل شهر دونك جينيرالمون لي اجونس دو كوميونيكاسيون ديجيتال يستحقوا اكثر على الكوتي نتاع البروسبكسيون et pour acquérir de nouveaux clients. C'est l'acquisition clientèle. Donc elle يعاون surtout le social media manager ou يعاون السي او نتاع l'agence pour acquérir de nouveaux clients. Donc اليوم KPIs chef plusieurs volets. Chef plusieurs volets. Le volet الاولاني c'est que الفولي الاولاني دونك لينا الريبورتينغ الفولي الثاني البنشماركينغ الفولي الثالث سي لو رابور ناسيونال دونك هذا كي بي اس ما نعرفش جوست نسال سؤال شكون عنده فكره فيه جوست لو رابور ناسيونال زيد في 3 فيه رابور ناسيونال فيه حاجات اخرى جدا برشا نحب جوست نخلي في 3 نخدم به بي دونك على خاطر احنا عندنا يفون تيستي الفي 3 ils vont tester دونك ما نعرفش فيها كهو دونك الفي 3 هي مش تكون فيها انستغرام دونك اليوم احنا فوكس كان على الفيسبوك باش تكون فيها انستغرام اوسي دونك باش نوريو ان لوجيسيال نتاع دونك فيسبوك et انستغرام سامبلومون الفي 3 في البري برو تاعو دونك باش يتستيوها وي خاطر كيما وعدناكم باش يتستيوها سامبلومون سي كو ils vont tester الفي 2 pour le moment شوفوا شنو هي الفي 2 شنو هي اللي تقدم بلوس
Par la suite, ils vont passer, je n'apporte لهم des liens carrément, يتعداو على بريبرود باش يعطيونا لي زافي نتاعهم سورتو، يعني شنو هي الحاجات اللي نجموا نشوفوهم هما يصلحوا لهم اكثر يعاونوهم كوتيدينمون ويعطيو لي زافي نتاعهم على السلاك خاطر عندنا يعني ان اوتي دو كوميونيكاسيون مع بعضنا. شكون يخدم على سلاك فيكم؟